انا تعبت من كثر ما بدخل. لا ماني، لا تأشر لي، ماني مهدي، والعجب منيح والما عجب لاجري. ماني مهدي وماني اخلاقي وماني محترم وماني داير بالي على حالي، وبدي احكي كل شيء. عندنا 3100 مريض سرطان، كل يوم عم تزيد الاصابات. بعد الزلزال صاروا 1100، هدول قاعدين بس عصافير عم تنخرق وبتموت. عم شد على طنيبتي لانك انت خنزير. انا عم بعمل لبري نفسي امام رب العالمين. وقت اللي بدي جد الجد بده يتغير التعامل. ما هو يعني اذا اعلامي بقعد بسولف وبعلك على فلان، قطعتوا النخوه من رؤوس الاعلاميين كلياتها، لانه بيخاف من قيل وقال. وانا بقول لكم كل زملائي طلعوا اشتغلوا، حط كلام الناس تحت صرميتك وكلام اللي قاعد تحت المكيف والعلاك تحت صرميتك واطلع. كل واحد يطلع لعند مريض. خلي ال social media تضل شاعلة نار، اخرتها بده يجي استجابه. اعمل عليك وقل اعملوا. ماني حذف ولا كلمه، والعجب منيح والما عجبه يصطفي. انشاء مركز ضروري، نحن بحاجه، ساعدونا اللي برا واللي جوا لانشاء مركز. ما هو كل شيء، نحن اقوياء في العسكره وفي الثوره السوريه، نحن اقوياء انسانيا، نحن بننقهر. الرسول بكى على ابنه، اللهم صل على سيدنا محمد. عسكريا نحن اقوياء، ما لنا بحاجه حدا، ولكن نحن انسانيا بحاجه بعضنا. الحمل ما لازم يكون بس على تركيا. نتمنى من الدول العربيه كلها، من المشاهير، من جماعه التيك توك، من جماعه اليوتيوب، من جماعه كل شيء، يعرف نحن تعبنا من الموت البطيء، لانه غيرنا بحق له يتعالج ونحن ما بحق لنا. بس هيك، لانه انت ابنك هو بين عايش ما في شيء، اما نحن اولادنا هون. انا ما عم بصير شيء مشان ما ننحصر، نحن بنجي في البرادات. مثلي مثلك، اللي عينين ولا تم ولك حنجره ولك سوالف، الكل يتحرك. والله العظيم لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. طالما انفسنا خيار على بعضنا بدنا نضل هيك. صار بدنا تنظيف على السوا، كلنا بنغلط. اشوف فكرني انا شيخ؟ لا ماني شيخ، بطلع وبشوف وبعمل وكل شيء، بس وقت بيجد الجد لازم توقف قدام مسؤوليتك هالساعة، ما تاخذ منك شيء. انا تعبت اني صادق المريض ورافقه وكل شيء، واخر شيء عزي فيه. السلام عليكم.